السلام عليكم متتبعين ديال القناة اليوتيوب، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. الناس اللي كيتابعوني سواء من العائلة ديالي، سواء من الاصدقاء المقربين والناس اللي تعرفت عليهم جداد، كنتمنى لكم كل الخير والسعادة في الحياة ديالكم، وشكرا لكم على المتابعة ديالكم وعلى les abonnés ديالكم، على les j'aime ديالكم، على les commentaires ديالكم الزوينين. شكرا لكم بزاف بزاف، بلا بكم القناة ديالي ما غاديش تطلع، وكنتمنى لكم كل الخير والسعادة في الحياة ديالكم. بالنسبة لليوتيوب راه رجعت ليه مجددا. كنت وقفت واحد الفترة لمدة شهرين تقريبا او شهرين ونصف هيداك. يعني رجعت ان شاء الله بواحد القوة جديدة وبالمواضيع جديدة ان شاء الله. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم المواضيع، واللي بغى شي موضوع نهضر عليه، سواء اي موضوع بغيتو نهضر عليه، والا غادي ديروه في ال commentaire الموضوع اللي بغيتو وانا غادي نهضر عليه، سواء الا كانت عندي شي تجربه عليه ولا شي حاجة راه غادي نهضر لكم يعني على التجربة اللي عشتها من خلال داك الموضوع اللي غادي تكتبوا لي. كنتمنى لكم ان شاء الله كل الخير والسعادة. صراحة يعني شحال هادي ما درت يعني اليوتيوب، لانه تودرات ليا الهضرة، تودرات ليا بزاف ديال والله العظيم ما تديوش عليا. المهم صراحة غبت عليكم هاد الشهرين لظروف شخصية، لظروف يعني ما كنتش ناوي باش نوقف اليوتيوب، وانما كان لقى راسي عليا الضغط، عليا بزاف د المسائل خصني نديرهم. وقفت يعني اليوتيوب وخليت عاود شوية ديال يعني الراحة النفسي باش انا يعني نكون مزيان. المهم غنقول لكم ان شاء الله غادي نبداو في الموضوع ديالنا اليوم. الموضوع ديالنا اليوم ان شاء الله غادي نهضروا عليه، وكنطلب لكم المسامحة قبل ما نبدا الموضوع ديالي. سواء يعني الروافه ديالنا اللي هنايا في مدينة الحسيمه، سواء اي موضع فين ما كان شي واحد فيه هاد الشيء اللي غنقول دابا، كنتمنى ليه المسامحة يعني من كل اعماق قلبي، لانه هاد الشيء ما خصوش يكون، لو سواء لا في الريف ديالنا، سواء فين ما كانت شي مدينة ما خصش يكون فيه هاد الشيء. والموضوع ديالي اليوم اللي غادي نتحدث عليه هي العنصرية. العنصرية، ما معنى العنصرية؟ احنا نقول لكم باش نشرح لكم ما معنى العنصرية. انا غادي نقول لكم مثال، بحال دابا انا مثلا انا غنمشي شي مدينة، بحال دابا انا غادي نختار المدينة هيدا وصافي، يعني نمشي يعني بلا ما نسمي شي مدينة باش ما يقولوش راه حقها هادي. مشيت شي مدينة وبداو لينا فين غنمشي لشي حانوت ما غيتعاملش معايا، اولا غيطلع عليا الثمن، غيلقى انا ماشي من ديك البلاصة غيطلع عليا الثمن، اولا نمشي لشي قهوة ما غيتعاملش معايا مزيان، اولا بزاف د الحوايج، يعني بزاف د الحوايج وا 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 وا. هاد العنصرية هادي ما خصهاش تبقى يعني مني وجبد، يعني ماشي كنهضر على الناس وصافي، يعني كنهضر على راسي عاد غادي نهضر على الناس. يعني اي واحد راه فيه ديك النقطة ديال ضروري كتكون شوية ديال الاخر، يعني فهمتي، بلا من راه العربية شوية مع انا الاخر عندي لساني بالريفيه، كنهضر غير ريفيه ريفيه ريفيه، ما موالفش مع العربية. مهم كما قلت لكم العنصرية ما خصهاش تبقى، خصوصا في المغرب ديالنا العزيز، لانه حنايا كنعيشوا وحنا خوت، حنا مسلمين، خصنا نديروا يد في يد باش نكونوا خوت، باش نعاونوا بعضياتنا، باش الدولة ديالنا غادي تزيد في النمو ديالها، سواء الاقتصادي او لا في اي حاجة، وننميو شوية العقل ديالنا. و يعني بزاف د الحوايج خصهم يتبدلوا. وانا غادي نعاود لكم واحد المسالة طرات ليا فوقاش جيت من السفر ديالي لهنا الحسيمه. يعني بحال اللي حسيتها عنصريه، بحال التمييز، بحال شنو غنقول لكم. وهذا الشيء يعني في التاكسي، يعني خص العنصرية ما غاديش يعني ما تكونش. حنا خوت، حنا مسلمين، حنا هيدا خص هذا يعاون الاخر، ما خصش يعني دابا بحال انا يجي عندي شي واحد كنبيع شي حاجة ونزيد له على الثمن، ما لقاش من نفس المدينة ولا جا touriste ولا شي حاجه، يجي عندي نزيد له في الثمن، او لا يسولني فين هي بلاصة وين فلانيه، نقول له ما نعرف، وهادي راه يعني عمرتو علينا البلاد، عمرتو علينا المدينة، ولا هادي ولا هادي. راه بزاف الحوايج كنسمعوهم وما خصهمش يتقالوا، لانه هادي البلاد وهذه مدينة ماشي انت او لا انا ولا انت ولا هو يعني ديالو. راه هاد البلاد او لا هاد الارض عطاها لنا سيدي ربي العالمين، راه ماشي ديال باك ولا ديال ماك ولا ديال جدك ولا ديال جداتك ورثاها. راه هادي بلاد ديال الله سبحانه وتعالى عطاها لنا، غيجي ليها المسلم، غيجي ليها اي واحد من اي بلاد من اي عالم غيجي ليها. هادي بلاد ديال الله وغتبقى ديال الله حتى غيديها، وغيجي يعني يوم الاخرة، يعني غتفنى الدنيا وغنمشيو. راه ما نديو والو من هاد الدنيا، راه غادي نديو غير الشبر وربعه ديال الصبوعه، راه الا ديناهم عاد ونديو علينا غير يدينا فوق قلبنا، ما غادي نديو والو، ما غنديو الارض، ما غادي نديو الفيلا، ما غادي نديو طوموبيل، ما غادي نديو bateau، ما غادي نديو حتى حاجة. غادي نديو الا داكشي اللي عملناه في الدنيا. يعني الا عملتي شي حاجة في الدنيا راه هي هذيك اللي غادي تدي. راه شوية العربية ديالي كتمشي للريفيه، ولكن كنحاول نردها. المهم كما قلت لكم راه ما غادي نديو والو حنايا من هاد الدنيا، راه غادي نديو الا الاعمال ديالنا اللي درناها في الدنيا ديالنا، سواء عملتيها زوينة ولا خايبة، يعني داكشي اللي غادي نديو. وحنا كنتمناو من الله سبحانه وتعالى يشفع علينا، يتوب عنا ويرحمنا يا ارحم الراحمين يا رب العالمين، لانه حنا العباد ديالو وهو كيعرفنا حنا خطائين، معصومين من الخطأ، معصومين من الخطأ. كما قلت لكم الموضوع ديال اليوم ديال العنصرية، انا الصراحة واخا يكون يعني من لحمي ودمي، يعني انا ريفي، يعني كاين ماشي نقول ما كاينش، ريفي ديالنا كيكون فيه العنصرية، نقولها بكل وضوح وشفافية. انا ركبت في الطاكسي من مدينة اللي كنت فيها باش نسافر لمدينتي، نجي لمدينتي، وانا كنت علمته على باش يخلي لي البلاصة يعني الاولانية، وكنت فاجئ لقيت تما واحد السيد كبير شوية في العمر، قلت معليش ماشي مشكل، كبير في العمر وانا صغير غادي نشوي شوية اللور ماشي مشكل. جاو معايا جوج البنات كنعرفهم، ماشي مشكل، حنايا غنجلسوا مع بعضياتنا، كنجيو ثلاثة بيهم. ولكن كنتفاجئ في الاخر فوقاش مجي عند واحد السيدة، كنتفاجئ انا بغا يردني اللور وهي غتجلس القدام، ما عرفتش من سبب، لا حكا راه هادي بحال اختي وهادي وهادي وهادي، لا ما نقدرش نجلسها اللور وهادي وهادي وهادي، لا اسمح لي راه الطاكسي. لمن كيقولوا الطاكسي او لمن كيقولوا الكار، لمن كيقولوا وسيلة النقل، وسيلة النقل راه غتمشي مع المراة، غتمشي مع الراجل، غتمشي مع اي واحد، هذيك وسيلة النقل ماشي شي حاجة اخرى. هذيك خص بنادم ينمي عقلو، ينمي الذات ديالو باش يفهم باللي هذيك وسيلة نقل، غتركب مع راجل، غتركب مع مراة، غتركب مع برهوش، غتركب مع شنو غنقول لكم، يعني مع اي واحد، فهمتي؟ ما خصكمش ديروا هاد الشيء. راه هادي كتسمى واحد التمييز او واحد العنصرية اللي ما نقدرش نوصفها في شي حاجة، لانه هذه صراحة انا ضرتني بزاف. انا صراحة كنت شديت معاه، ولكن كنت قلت ماشي مشكل، غادي زعما غادي ارا نوصل غير بخير وعلى خير لمدينتي. يعني من افصاعدا ما غنمشيش معاه، نمشي مع شي واحد اخر، لانه انا صراحة كنت كنمشي مع واحد السيد وطرات له واحد الحادثه. كنتمنى ليه ان شاء الله يكون بخير وعلى خير. ومشيت مع هذا السيد وصراحة ما عجبنيش الحال، ولكن انا كنت وصيتو زعما غيجي البلاصة الاولانية، ولقيت تما البلاصة الاولانية عامره. داك السيد كبير في العمر، ما قلت ماشي مشكل، حنا كنراعيو بعضياتنا، مازال كنقولوا حنا زعما مسلمين وهادي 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 وهادي، ولكن كنتفاجئ في الاخر. ما خصش يكون هاد العنصرية هادي بالذات في الطاكسي، بالذات في الطاكسي، لانه الطاكسي وسيلة النقل، وسيلة النقل راه ما خصكش دير هيدا، ما خصكش انت تحكم في الاخر، في اللي كاينين معاك في الطاكسي. اجي انت هنا اولا جيت انت، غيركب فين ما لقى بلاصه، فين ما لقى بلاصة خاوية يركب. علاش في الكار؟ فوقاش كتمشي للكار كيقطع لك الورقة، كيقطع لك الورقة كتمشي. فوقاش كتمشي للكار كتمشي تركب، كتلقى معاك المراة ولا كتمعك اولا المراة كتبقى معاها الراجل ولا الشاب، ولا راه ما تقدرش تبدل. راه هذيك النمره ديال الكار، راه ما تقدرش، النمرة ديال البلاصة ما تقدرش تبدلها الا تفاهمتو تبدلتو. ولكن باش تتبدل هيدا وصافي من عندك اولا شي حاجة راه مستحيل. هادي ما منين جبتيها اخويا؟ منين يقول لك لا راه اختي وراه هادي راه شمن واش تبغي انت اختك تجلس؟ شكون دار هاد الهضره اللي انا فيها ما فهمتش. وخصكم شوية تراعيو شوية العقول وتنميو شوية العقول ديالكم، راه العقول ديالكم خاوية، راه zéro. وكتقولوا راه الدولة ديالنا راه غادي يعني غادي تزدهر وتزيد القدام. راه هنا ما نميتوش عقلكم ما غاديش الدولة ديالنا تزيد القدام. نميو شوية عقلكم وقراو شوية الكتب. سمحوا لي وقفت شوية الفيديو لانه جا واحد الكاميون دابا، وجا واحد السيد، لانه راني في الورشة ديالي ديال الخياطة. مازال ان شاء الله ندير لكم واحد الفيديو نصور لكم، غير نعدل هاد الروينه اللي عندي هنايا في الورشة، ونصور لكم الورشة ديالي فين عندي المحل ديالي ديال الخياطة. ومرحبا بكم، اي حاجة بغيتوها مرحبا بكم. كما قلت لكم ما عرفت فين ساليت الفيديو باش نكمل، ولكن ماشي مشكل، حنايا نهضروا. انا اصلا كنهضر بكل عفوية، ما عنديش داكشي ديال المونتاج وداكشي ديال التخربيق، انا كنهضر نيشان، عطيني نعطيك. كما قلت لكم مازال كنهضروا على العنصرية، ونقولوا الله يهدي، الله يهدي ما خلق. لانه بزاف د الحوايج شفتهم وكتسمى عنصرية صراحة، وخص العقل ديالنا يتبدل، لانه الا ما تبدلش العقل ديالنا راه لا حول الله، لا حول الله، لانه ما قلت ما نقول اصلا والله العظيم. نتواضعوا شوية، نتواضعوا شوية، لانه رانا في الدنيا، ورانا في الدنيا، رانا في الدنيا، ونتواضعوا. راه مالنا صاحبي، مالنا، راه حنا والو، راه حنا والو، راه حنا غير عبد وصافي، عبد، راه بشر. ومن تواضع لله رفعه. وتواضعوا، راه اللي تواضع راه كيقدر ربي العالمين كل حاجة راه فيها شي عرقله ولا شي حاجة راه كيدير لها سيدي ربي العالمين، كيفتحها له، كيفتح بيبان د الخير، كيفتح له بيبان د الخير. تواضعوا شوية، راه من تواضع لله رفعه. عافاكم، ما ديروش راسكم باللي انا ها كيفاش شني ها في الاخر غتتهود لديك الحفرة ديال اللي فيها شبر وربعه ديال الصبوعه، ها شبر وربعه الصبوعه، شني زعما طفرتيها دابا انت ولا انتي؟ راه ما تدي والو من هاد الدنيا. اش عندكم؟ ديروا الزليج ولا ديروا. ديروا الفيلات ولا ديروا الطوموبيلات، عدلوا راسكم. ايه بنادم يعدل راسو، يخرج يتسالى مع راسو. حنا ما قلناش ما تساراش، ما ديرش story، ما ديرش هادي، ما ديرش هادي، ما ديرش هادي. لا، دير، وهذاك رزقك عطاك ربي العالمين، استمتع به. ولكن ما عاود تاني راه ما خصكمش دير واحد الحاجه. عرفتوا ولا ما عرفتوش شنو هي هاد الحاجه؟ انا غنقول لكم شنو هي. دابا نتوما كديروا ها كتمشيو على الصبوعات ديال رجليكم، ما نعرف علاش، ما نعرف علاش. ربي اللي رزقكم خصكم تخرجوا منهم باش ربي يزيد في الارزاق ديالكم. راه الا ما خرجتوش منهم ربي غادي يزول لكم داكشي. راه ربي كيمتحنكم. اي والله راه ربي كيمتحنكم. تواضعوا شويه، صدقوا شويه. راه دابا خرجت من الموضوع ومشيت للموضوع. صدقوا شويه، راه كاينين المساكين، كاينين الضعفاء، كاينين اللي محتاجين. الا وقف عليكم شي واحد كيسعى، راه ماشي كيسعى، راه كيسعى الا وانه راه محتاج. اولا ديروا بحال اللي كيديروا، ما كاينش، ما نقول، اعوذ بالله من قولت انا، بحال اللي كيديروا البعض. ما تعطيش اسيدي الفلوس، بغا ياكل، سير شري له شي حاجه، شري له الحليب، شري له الخبز، شري له ولا ديه الاخر شو سميتو ال fast food، عطي له ما ياكل. اولا غير نتوما حادقين غير في شنو نقول لكم، حادقين غير في تشلق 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 وديروا في story باش تفقس عباد الله. راه ما كتفقس عباد الله، راه كتدي الاثم، راه ماشي كتفقس عباد الله. راه انا ماشي ساهل عليا نمشي لهنا، انا اعوذ بالله من قولت انا، حتى انا كنمشي كنتصور كندير ولكن عاود شوية هيدا شوية هيدا، بنادم ما خصش يعيق، فهمتوا؟ ايوا الله يهدينا والله يهديكم الى الصراط المستقيم. راه الدنيا راه فانيه، راه عرفتوا الدنيا داتنا في واحد الهاويه، لا اله الا الله وصافي. والله يدينا في الضو، الله يدينا في الضو، والله يحفظنا ويحفظكم اجمعين يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعانكم الله.